في سؤال نفسي أبدأ بيه معاك. لو عندك ساعة رملية والرمل بينزل منها، هل تقدر توقف الحبة اللي وقعت تحت؟ أو تقدر تمنع الحبة اللي لسه فوق إنها تنزل؟ أكيد لأ. كل اللي معاك هو الحبة اللي في النص اللي بتنزل دلوقتي، وهو ده عمرك يا صديقي. ماضي راح، ومستقبل لسه مجاش، واللي باقي في إيدك هو دلوقتي. خليني أحكي لك عن علي شاب زي كتير مننا، وهو صغير كان دايما بيقول لما أكبر هبقى سعيد. ولما دخل الجامعة قال لما اتخرج هرتاح. ولما اتخرج قال لما الاقي شغل كويس هكون سعيد. ولما لقى شغل قال لما اتجوز هلاقي راحتي. ولما اتجوز قال لما يبقى عندي فلوس كفاية هبقى مبسوط. وعلي ما خدش باله انه في كل مرحلة كان بيفوت لحظات حقيقية: ضحكة مع اصحابه، حضن من امه، قعدة مع اولاده الصغيرين. وكل ده راح عشان عينه كانت دايما شايلة هم بكرة. وفي يوم هو قاعد لوحده افتكر جملة ابوه الله يرحمه: يا ابني العمر مش محطة هنوصلها، العمر هو الرحلة نفسها. الكلمة دي خبطت في قلبه. اكتشف انه كان طول عمره مستني الوصول لحد ما نسي يعيش الطريق. الدين بتاعنا علمنا المعنى ده بوضوح. النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. كل كلمة في الحديث ده رسالة. يعني شبابك مش هيرجع، صحتك مش مضمونة، فلوسك ممكن تروح في ثانية، ووقتك هو راس مالك، وحياتك كلها مؤقتة. وكأن الحديث بيقولك اللي في ايدك دلوقتي هو كنزك الحقيقي. وعلم النفس بيأكد الكلام ده. في حاجة اسمها mindfulness أو اليقظة الذهنية. الفكرة ببساطة إنك تبقى حاضر في اللحظة اللي انت فيها. يعني لو بتاكل تذوق الأكل بوعي، لو ماشي في الشارع خد بالك من الهواء اللي بيعدي على وشك، ولو بتكلم حد اسمعه بقلبك مش بعقلك المشتت. في دراسات حديثة أثبتت إن الناس اللي بتعيش في الآن بيكون عندهم توتر أقل، رضا أعلى، وكمان سعادة أكتر. طيب إزاي تعيش يومك بجد؟ يعني إزاي نطبق ده في حياتنا؟ أول حاجة ابدأ يومك بنية واضحة. يعني قبل ما تنزل من سريرك قول لنفسك النهاردة يوم جديد، فرصة جديدة، مش هضيعه. تاني حاجة ركز على 3 حاجات بس. يعني ما تشتتش نفسك في 100 حاجة. حدد 3 أولويات لليوم: شغل، مذاكرة، صلة رحم مثلا. وتالت حاجة افصل الماضي. يعني كل ما يجي في بالك موقف جرحك قول ده كان درس مش عقوبة. الماضي كتاب مقفول، خد الحكمة واقفله. ورابع حاجة سيب المستقبل لله. يعني خطط بس من غير وسواس، وربنا بيقول وعنده مفاتح الغيب. يعني مهما حسبتها بكرة مش في ايدك. واخر حاجة مارس الامتنان. يعني كل يوم قبل ما تنام اكتب 3 نعم فرحتك النهاردة: ضحكة، أكلة حلوة، كلمة طيبة. الموضوع البسيط ده بيبرمج عقلك يشوف النعمة بدل النقص. وخلينا ناخد أمثلة من حياتنا. الطالب اللي بيذاكر ساعة كل يوم هيوصل أبعد من اللي بيقعد يندم إنه ما بدأش. والموظف اللي بيركز على شغله دلوقتي بكرة المدير هيشوف مجهوده. والأم اللي بتستمتع بلحظة لعب مع ابنها الذكرى دي هتعيش معاها العمر كله. تخيل نفسك بعد 10 سنين قاعد تبص ورا وتقول: ياه، أنا كنت سعيد ومش واخد بالي. كان عندي صحة، وكان عندي ناس بحبهم، وكان عندي فرص، لكن أنا ضيعت كل ده عشان كنت عايش في بكرة أو امبارح. عارف الإحساس ده؟ هو ده الندم. اسمعني كويس. الماضي خلاص انتهى، والمستقبل لسه مجاش، واللي في ايدك دلوقتي هو النهاردة. عيش يومك بكل تفاصيله: ضحكة، دمعة، شغل، راحة، كل ده جزء من الرحلة. ولو رجعت تنام بالليل وقالت روحك أنا عشت النهاردة بجد، يبقى أنت كسبت. لو أنت على قناة اليوتيوب ما تنساش تشترك وفعل الجرس كمان. ولو أنت على فيسبوك اعمل لنا متابعة، واستنوا الفيديوهات الجديدة لأن كل فيديو هيعلمكم حاجة جديدة. سلام عليكم.